السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وبدون إطالة وباختصار غندوي لكم على الروبيني. هذا الروبيني عندنا كلشي في الدار، يكون صفار يكون بياض كيف ما كان اللون ديالو، المهم même principe عندهم هذا الروبيني العادي. بزاف الناس عندهم مشاكل في هاد الروبينيات، سواء ينقط لكم هاد البلاصة كيكون هنا النقطة، سواء تينقط من هنا، سواء تينقط من هنا، سواء كاين واحد المشكل اخر كيواجهوه الناس. كنزير الروبيني، ملي كنزير طق كيبقى يتحل، كيتحل في نفس le sens ديال الزيار، وكنعاود ثاني نزير واحد شوية طق ثاني كيهرب كيتحل. هاد المشاكل هادو راه العلاج ديالهم بسيط، ما تحتاجش تبدل هذا الروبيني تمشي تجيب الروبيني ب 30 درهم. مشاكل بساط هادو راه كيتعالجوها بدرهم 10 ريال، هادشي راه بسيط. نبداو بهذا المشكل الاول. هذا المشكل الاول هذا غتحل الروبيني. الروبيني بعدا هذا باش الاشارات، الروبيني كيتحل باليد، ما كيتحلش الروبيني بالساروت. الا كون غيتحل الروبيني ولا بغيتي تزيرو زيرو باليد باش ما تفرع هاد ال filetage الدخلاني. المهم هاد النقطة د الماء الا كاينه عندك في هاد البلاصة هادي، راه غتحل الروبيني ودير ليه شوية ديال ال filasse ولا شوية ديال ديك اللصاقه البيضاء، راه كتباع عند موالين الدروكريات. صافي غدير اللصاقه البيضاء ولا ال filasse وزير الروبيني، ما بقاتش عندك النقطة. صافي ها العلاج ديال هادشي ها هو راه باين. الحاجة الثانية، الروبيني كيخرج منه الماء من هنا، كاين واحد الخاتم حمر هنا حتى هو راه كيتباع عند مول ال droguerie. راه كتحل الروبيني بالساروت من هنا، كتبدل هذاك الخاتم الحمر من هنا، مشى المشكل ديال القطرة. ثالثا واخيرا كاين المشكل ديال النقطة من هنا، والمشكل في نفس الوقت ديال هاد الساروت ملي كنزيرها على حده وكتعاود ثاني كتحل في le même sens د السدان. هاد المشاكل راه بجوجهم العلاج ديالهم بسيط. كنحل هذا، كنحلو وكنخرج هذا كله هو لتحت ديالو، كنلقى واحد الجليده كحلة كنبدلها. ديك الجليدة دي دايرة 10 ريال عند مول ال droguerie. كندير جلده جديدة، كنعاود نحط، كنزير، كيتعالج المشكل. صافي ما تبقاش النقطة هنا، والتالي الا كان تيفلت ما بقاش غادي يفلت. صافي هادو هما المشاكل اللي كاين في الروبيني، وهذا هو العلاج ديالهم بدون اطاله. كنتمنى تكونوا استفدتوا، تابوناو معنا، ديروا شي j'aime، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.